والله جوعانة، صار لي 5 ايام ما ماكله. جوعانة اموت على المندي، من زمان ما ماكله لحم. قد صار لك ما ماكل لحم؟ 5 سنوات ما ماكله لحم. لسه نفس الطعم ما تغير، لا تضوجين. انا خلقوا العراق بالغيره موجود ويكتلش الجوع. كابتن، نزلها 11 مندي. ادري على شنو عندك لعبته؟ نزلها اي شيء ما دام بالغيره العراق موجود. شو تريد نزلها؟ والله كذابين يقولون نفس الطعم، هذا اطيب اكل اكلته بحياتي كلش. الف عافيه. زين، عندك اخت؟ هي عندي اخت. حلوه؟ كلش حلوه. انا خلقوا يا كابتن، نزلها مشاوي. ابو الغيره. ها، شبعتي؟ اي شبعت. كابتن، خليها 3 نفرات مندي وثلاث نفرات مشاوي والرقم بالعلاج. شنو ايش قلت؟ اقصد خليهن سفري. لا في العز.